تكون مرتاح. تقول انا خبزتي شبيه، حللها، انا تعبان بيه. باكر عقب ياخذ راتب، يقول والله هذا الراتب اني مستحقه من قبل، لان انا تعبت فيه. وبهاي الحاله شوف الله يوفقك ويرزقك ويزيد خيرك وياك. ليش؟ لان لقمتك جبتها بشنو؟ تعب. هسه لقمتك احلى لو قبل احلى؟ بتعب. من تاخذها بتعب فيها طعم، هذا الطعم هسه بديت تحس فيه. هسه من بدأت تتعب وتقدم مجهود بدأت تحس بتعبك، وهي هاي احلى ما بالانسان. اليوم يقول اني اكل لقمتي مقابل شنو؟ مقابل تعبي. هاي افضل ما موجود. باكر كابتن. تمام.